اهلا بيكم في كلام الهام. كتير قوي مننا سمع الجمله بتاعت الضربه اللي ما تكسركش تقويك، وكتير مننا الجمله دي كانت حافز ليه ان هو يكمل ويمشي في حياته ويواجه كتير من الصعاب اللي ممكن تقابله في حياته. لكن هل فعلا الجمله دي صح؟ الضربه اللي ما تكسركش تقويك؟ احيانا الجمله دي بتبقى فعلا صح، وفعلا في ناس ممكن تخرج من تجربه اقوى لانهم قدروا يتغلبوا على كل الصعاب اللي قابلتهم في التجربه دي. واحيانا تانية في ناس لا، ما بتقدرش تتخطى المرحله دي، والتجربه اللي عدت عليهم فعلا ما كسرتهمش، لكن كان وراها حاجات كتير احنا مش شايفينها، زي بالظبط الممثل اللي واقف على المسرح والكواليس اللي ورا اللي محدش بيبقى شايفها خالص. الجمله دي بتبقى صح في حاله الخبطات البسيطه اللي هي حد فركش مع صاحبته او صاحبه، خطوبه اتفكت، الشغل ما توفقتش فيه. هنا فعلا بنقول لنفسنا الضربه اللي ما تكسركش تقويك. لكن في بعض الحالات ما ينفعش فيها الجمله دي، زي حالات الصدمات العنيفه اللي بتحصل للانسان، زي مثلا التنمر اللي شخص بيتعرض ليه فتره كبيره من حياته وخصوصا في مرحله الطفوله، او صدمه الطلاق اللي بتكون مؤثره قوي في حياه الشخص وبتهدله حياته كامله. الضربه دي ما كسرتهوش فعلا، لكن الضربه دي كان وراها حاجات كتير قوي ممكن تكون اعنف من الكسر. سنين كتير من التعافي، سنين كتير من الأدوية اللي بياخدها شخص معين عشان يخطي الصدمة اللي حصلت له دي، حزن وكآبة ووحدة وأيام وشهور ويمكن سنين يقضيها الشخص ده وهو بيحاول مع نفسه كده يتخطى مرحلة الصدمة اللي حصلت له. هنا بقى ما نقدرش نقول له الضربة اللي تكسرك تقويك، لأن الضربة اللي حصلت له دي ما كسرتهوش ظاهريا، لكن كسرت جواه حاجات كتير بيحاول يتعافى منها، مش قادر لحد دلوقتي يوصل لمرحلة التعافي دي. من الأخطاء اللي بتحصل في حالة الصدمات دي بيننا وبين الأشخاص المقربين لينا، لما واحدة من الأصدقاء تتصل عليكم في نص الليل وتبتدي تعيط وتحكي لكم إن في كارثة حصلت لها أو صدمة كبيرة حصلت لها، بتاخدوا كام دقيقة عشان تقولوا لهم الجملة دي: الضربة اللي ما تكسركيش تقويكي، انت أقوى كتير من اللي حصل ده. هنا الشخص اللي قدامنا اللي على الناحية التانية من التليفون بيبتدي يحس إن هو تايه، هو مش فاهم بالظبط هي إيه اللي ممكن يقويني أو إيه اللي مكسرنيش. لا، أنا اتكسرت، انتوا بس اللي مش شايفين الموضوع ده، وايه القوه اللي ممكن تجيلي من مصيبه حصلت لي مثلا زي دي. هو شايف ان دي مصيبه وحقه لان هو اللي في الموقف. وكان التصرف الصح من الشخص اللي بيتلقى المكالمه دي ان هو بس يبقى واقف جنب صديقه او تبقى واقفه جنب صديقتها، تطبطب عليها وتقول لها كلام حلو ويريحها وتحاول تهديها وتسيبها هي لوحدها تمر بكل مراحل التعافي لحد ما توصل للنتيجه دي، ان الضربه اللي ما تقدرش تكسرك تقويك. ساعتها بقى هتبقى الوصول للنتيجة دي حلو جدا، لأن الشخص اللي حصلت له الصدمة هو نفسه اللي وصل للنتيجة دي. الشخص اللي بيتعرض للصدمة ده برضو بتلاقيه بيظهر عليه علامات معينة كده، يعني مثلا تلاقيه ما بيهتمش بنفسه، قوته على تحمل منظره حتى قدام المراية بتقل كتير، بينفصل تماما عن الواقع وبيتقوقع كده جوه نفسه. الخطوات دي بتحصل رغم عن إرادته، حتى ولو هو إنسان قوي لازم يمر بالمرحلة دي، المرحلة اللي بيحاول فيها يستعيد نفسه تاني. ممكن المرحلة دي تقل مع شوية ناس، ممكن تطول جدا مع شوية ناس تانيين، ويبقوا محتاجين لعلاج نفسي، محتاجين لكل الناس المحيطين بيهم ان هم يفضلوا حواليهم ويفضلوا معاهم ويحاولوا بكل طريقة بس بالراحة كده وبدون ما يخلوهم يحسوا ان هم قاصدين يتدخلوا في حياتهم كده عشان يخرجوهم من الحالة دي بسلاسة كده ومنتهى اللطف. من الغلطات اللي بعض الناس بيكرروها وهم بيحاولوا يشدوا شخص عزيز عليهم من حالة الصدمة أو المشكلة اللي حصلت له دي، هي حاجة بيعملوها خصوصا الرجالة، يقولوا إيه، ما تنشف كده وتسترجل، هو إيه اللي حصل يعني، دي حاجة بسيطة، كل ده هيعدي ومفيش مشكلة، خليك راجل كده. هنا بنحسس الطرف اللي قدامنا ده إن هو مش راجل، وإن هو ناقصه إن هو يبقى ينشف كده ويبقى راجل، ودي بتخلي المشكلة بتزيد أكتر لأنها بتقلل إحساسه بنفسه. واحنا عاوزين نعمل العكس في المرحلة دي، ان احنا نزود احساس الشخص ده بنفسه. فدي من اكتر الجمل الغلط اللي ممكن تتقال لصديق ليك بيمر بالحالة دي. الافضل ان احنا ما نعلقش خالص على اي حاجة ونديله وقته ان هو يحاول يخرج من المشكلة اللي حصلت له ويرجع شخص طبيعي تاني. واتمنى ان انا اكون فدتكم، واي حاجة قلتها دلوقتي ساعدت اي حد فيكم ان هو يحاول يساعد شخص تاني بيمر باي صدمة. واستنوني في الحلقة الجاية من كلام الهام، وعذرا على صوتي لان انا عندي شوية برد.